بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا. ما شاء الله. وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. ما شاء الله. وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك عطاء حسابا. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. ما شاء الله. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا. ما شاء الله. وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. ما شاء الله. وكواعب أترابا
سبحانك الله. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن ما شاء الله. لا يملكون منه خطابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. ما شاء الله ما شاء الله. سبحانك الله، زادك الله شرفا وعظما. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. سبحان الله. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال
ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. سبحان الله. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. سبحان الله، ما شاء الله. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. سبحان الله. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه. سبحان الله. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. سبحان الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها. بسم الله
والشمس وضحاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. سبحان الله سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. سبحان الله سبحان الله. حياك الله. والأرض وما طحاها ونفس وما سواها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها. سبحان الله. وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوا فعقروها فدمدم عليهم ربهم فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها.
ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. لا ما شاء الله. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. سبحان الله. إن صدق